السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. كيف ما كنوعدكم دائما جبت لكم واحد الجديد ديال الجلابه لسنه 2025 2026 باخر ما دارجين على الموضة. كنتمنى هاد التشكيلة اللي غنشارك معكم اليوم تعجبكم وتنال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم la vidéo ديالي والمحتوى اللي كندير ما تبخلوش عليا باللايكات والتعاليق المحفزه للفيديو وال partage مع الاصدقاء والاهل والاحباب باش كتعم الفائدة. وكنشكركم على المشاهدة وعلى المتابعة وفرجه ممتعة. هانتوما خوتي وخواتاتي، كما كتشوفوا معايا هاد الجلابات هادو معايا deux pièces، الفوقية ديالها ديال المبره. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين هذا كيفاش جا. انا حطيت لكم نفس التشكيلة بس اختلاف في اللون. شوفوا معايا عاوتاني هاد الكحل كيفاش جا الكرونه، جا رائع. شوفوا معايا عاوتاني هدايا اللون في اللون، حتى هما deux pièces. شوف القفيطن كي داير من تحت والفوقيه ديال هاد المبره. شوفوا معايا عاوتاني لون اخر بالطبع. شوفوا هاد اللون كيطلع حتى هوايا، صراحة اللون في اللون كيطلع زوين وانيق كيجي في اللبسه. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين، صراحة الجليبات جاو زوينين وراقيين ديال الحضور وديال كلشي. شوفوا معايا عاوتاني هاد الجلبه هادي كيفاش جات، الصراحة انا حمقوني، جاو زوينين بزاف. شوفوا معايا عاوتاني، شوفوا معايا هاد الجلبه عاوتاني هادي سخونة ديال البرد، صراحة هما كيطلعوا زويونين. شوفوا معايا تاني هاد اللوين هذا كيفاش جا، مخدومي بالنص الطوق ولا قيدات بلديين. شوفوا معايا اللون الاسود كيفاش كيجي، انا من عشاق اللون الاسود، صراحة كيطلع غزال. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين هذا كيفاش جا الابيض، صراحة اللوينات كاملين زوينين كلهم انيقين في اللبسه، صراحة زوينين جاو عندهم بالعماره هكايا في الصدر. شوفوا معايا عاوتاني هاد deux pièces كيفاش جات، ثوب خفيف مخدوم بالراندا. شوفوا كيفاش جا، صراحة جا زوين. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين هذا كيفاش جا حتى هو، صراحة كاع اللوينات الجلبات كيطلعوا زويونين وخفيفين. شوف عاوتاني هاد اللوين هذا، بصراحة كاملين زويونين. شوف معايا عاوتاني هاد deux pièces حتى هما مخدوم باللون في اللون. شوف القفيطن جا بالعماره في الكميمات، وشوف موجه مطرز، صراحة جاو زويونين. شوفوا معايا عاوتاني تشكيله اخرى بالطبع، شوف كيفاش طلعت الجليبه ديال رمضان. واحد اللي كيبغي يفصل دابا واللي كيبغي الله يدخل لينا بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله، ولا يوصل اي واحد ليه. شوفوا معايا عاوتاني هاد الجليبه كيفاش جات، الجليبه جاو زويونين. شوفوا معايا عاوتاني اللون كيفاش طلع، هادو جليبات خفيفين، هادو هما deux pièces وعلى شكل مخزنيين جاو مخدوم بالبرشمان. هانتوما شوفوا معايا عاوتاني، هانتوما كما كتشوفوا معايا عاوتاني هاد اللون الاسود تا هو كيفاش طلع، تا هما الجليبات ديال البرد جاو زويونين مخدومين بالنص الطاق، وهادي مصفيفه. شوفوا معايا عاوتاني هاد deux pièces كيفاش طلعت، صراحة كيجيو زويونين. هادو هما ديال المناسبات اللي كتكون شي مناسبة هكا خفيفة كيجيو زوينين. شوف معايا عاوتاني هاد اللوين كيفاش طلع، هما كاع اللوينات كاملين طلعوا زويونين، هادو مخدومين بالبرشمان. شوف عاوتاني هاد اللوين كيفاش طلع، عندهم بالعماره هوادين. شوفوا معايا عاوتاني هاد الشكل، شوفوا كيفاش جاو الجيبات جاو زويونين. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللون الاسود deux pièces، اللون في اللون. شوفوا معايا عاوتاني هادي جليبه كيفاش جات، حتى هي مخدومة بنص الطوق كميمات. انا حطيت لكم كل التشكيلة، حطيت لكم اللوينات ديالها نفس التشكيلة بس اختلاف في اللون. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين كيفاش جا، صراحة كيجي راقي وكيجي زوين. وكنتمنى التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا باللايك والاشتراك وشي تعليق يكون زوين باش دائما نحط لكم الجديد، دائما توصلوا بالجديد. واللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة فضلا وليس امرا. كنشكر حتى المتتبعات القدام والجداد، كنقول لهم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة. وكنشكر حتى الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. نتوما شوفوا معايا عاوتاني اللون الازرق كيفاش كيجي، صح اللوينات كاملين زوينين باش كلا كتشوفوا كل لون كيفاش كيطلع في الخياطة ديالو، صراحة زوينين جاو. وعمليا. كما كتشوفوا معايا عاوتاني تشكيله واحدة اخرى، شوف كيفاش طلعت، شوف العمارة عندها في العنق والكميمات كي دايرين، ديك الكميمات اللي كيجيو مغلفين والقبط هو كيكون مغلف. نفس التشكيلة بس اللوينات متغيرين، كتشوف كل لون كيفاش كيطلع في اللبسه. هانتوما شوف معايا عاوتاني هاد اللوين هذا كيفاش جا، لون اخر نفس التشكيلة. صراحة الجيبات كاملين جاو زوينين، كاملين جاو راقيين. هانتوما شوفوا معايا عاوتاني كيفاش طلعوا هاد الجلبات هادو هما زوينين صراحة، كاملين جاو زوينين وراقيين. وكنتمنى التشكيلة تنال الاعجاب ديالكم، كاملين جاو زوينين. شوفوا معايا عاوتاني تشكيله واحدة اخرى، شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين كيفاش طلع. شوف القميص ديالو ديال الشبكة جا من تحت. شوف معايا عاوتاني هاد اللوين تا هو كيفاش طلع، تا هو طلع زوين، حتى اللون ال orange كيطلع صراحة فن في اللبسه. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللوين، هي نفس التشكيلة بس اختلاف في اللون، باش كل واحد كيشوف اللون اللي كيعجبو واللون اللي كيطلع في الخياطة. هانتوما شوفوا معايا عاوتاني هذا كيفاش جات، مخدومين تا هو بالنص الطوق، الكميمات مشبكين. نتوما شوفوا معايا الكميمات عاوتاني كيفاش جاو. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللون الاخر، صراحة جاو فنين حتى هادو معايا ديال شي مناسبة هكايا، صراحة جاو زوينين وطلعوا اصلا في اللبسه طلعوا زوينين الصراحة. هانتوما شوفوا معايا عاوتاني هاد اللون هذا، صراحة اللوينات كاملين جاو زوينين في الجليلبات. هانتوما شوفوا كيفاش الكميمات جاو، شوف الشبيكه كيفاش عندهم في التحتاني ديالو، وجو هكا بال col في العنق، وجو العمارة هكايا. صراحة هاد التشكيلة هادي جات زوينة. دعموا لي القناة وخليوا لي معاك شي like وشي تعليق يكون زوين. شوفوا معايا عاوتاني هاد الجليبه هادي كيفاش طلعت deux pièces، هادو جاو خفيفين، هادو ما مخدومين بالراندا، صراحة شي حاجة اللي هي زوينة، مخدومين لون في اللون. شوفوا معايا عاوتاني هاد اللون كيفاش طلع، صراحة اللوينات كاملين هادو هما اللي كيعجبهم الجليبات هكا كيكونوا خفيفين، صراحة هاد الخفيفين كيجيو زوينين وكيصلحوا حتى للحضور حتى للمناسبات، صراحة كاملين زوينين. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم، وما تبخلوش عليا بشي like واشتراك، ودعموا لي القناة باش دائما توصلوا بالجديد. انا دائما كنبغي نحط لكم الجديد وكنرضيكم حتى نتوما، وكنرضي كاع جميع الاذواق كاملين. اي واحد كيتفرج ليا في الفيديو كنقول ليه شكرا على المشاهدة والمتابعة. هانتوما صراحة جاو زوينين. واللي شاف la vidéo ديالي من الاول حتى الاخير كنقول له شكرا شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة وعلى الدعم ديالكم ليا. وبالطبع كنشكر المتتبعين الاوفياء ديال القناة، كنقول لهم شكرا شكرا لكم على المشاهدة والمتابعة والتعاليق واللايكات اللي كتخليو ليا. وما كنساش حتى الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن، كنشكرهم على المشاهدة وعلى المتابعة. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله يا ربي.